Bien, donc, نخدموا دابا bien sûr واحد deux exemples في les switch. Ok. Bien. Donc, l'exemple numéro 5, écrire un programme qui demande à l'utilisateur de taper un chiffre entre 1 et 12, oui, et puis apparaît le mois correspondant à son numéro. يعني exemple facile, يعني tout simplement غتطلب من l'utilisateur يعطيك واحد chiffre واحد l'entier entre 1 et 12 ومن بعد تافيشي ليه الموا يعني الشهر اللي كيوافق هاد النمره. يعني باغ اكزومبل فاش غنقول لك نورمالمون خصك تابي ليه اولا تافيشي ليه جونفي. فاش كنقول لك مثلا 7 عطاك 7 غتافيشي ليه جوان. اوكي باغ اكزومبل افيشي لك 11 غدير ليه نوفمبر اكسيتيرا. متفقين؟ بيان. دونك يعني بيان سور اكزومبل فاسيل باش تفهموا بيان سور لي سويتش. كيف ما قلت لكم هذيك الشيء راه ساهل بزاف، غير خاصكم يعني تخدموا لي زيكزامبل. اوكي دابا راه حاولت يعني نخدم بزاف لي زيكزامبل، يعني كيف ما شفتوا يعني الكور ديالنا راه كان يعني ما فيه حتى شي 5 مينوت، مي بيان سور لي زيكزامبل كنحاول نعطي بزاف باش تفهموا معايا. متفقين؟ بيان. دونك نمسح هاد الشيء. بيان. دونك هنا بيان سور غيكون بيان سور الموا عباره عن اونتي. دونك انت مثلا نسميه ان. اوكي اولا موا باغ اكزومبل. بيان. بوان فيرغول. دونك غنقول بيان سور ليتيزاتور يطابي لي بيان سور واحد الموا، اولا نقول لي غير نيميرو سي اوت طابي ان نيميرو اولا ان اونتي. من الاحسن باش تبين لي بان راه بغا شي اونتي اونتر كوا اي كوا اونتر 1 et 12. Bien. Très bien. Donc, point virgule, CN. Donc, on va bien sûr في الموا. شفقين؟ Bien. Très bien. Donc, دابا غندير التيست ديالي. Donc, دابا نستعمل لي سويتش. اوكي. دونك لي سويتش بيان سور كنديرو المو كليك اولا المو سويتش. دونك سويتش اونتر بارونتيز كنديرو بيان سور هاديك ليكسبرسيون. ليكسبرسيون في هاد الحالة هو الموا. اوكي يعني هاد لونتي هاد الموا. متفقين؟ بيان. تري تري بيان. دونك وبيان سور كنفتحو لي زاكولات باسكو يعني داكشي كامل بيان سور غيكون اونتر هاد لي بيان سور لي زاكولات. بيان. من بعد كنديرو بيان سور كيس. كيس. متفقين؟ وكنديرو بيان سور ابخي كنديرو الفالور. يعني باغ اكزومبل 1 عطاني 1 دونك كنديرو دو بوين وكندير لانستركسيون ديالي. دونك في هاد الحالة غنقول ليه ديريكتومون سي اوت. سي اوت شنو غنافيشي ليه جونفي تو سامبلومون. اوكي جونفي. جونفي. متفقين؟ بيان. اي بيان سور ما تنساوش شنو قلت لكم بريك. علاش قلنا بريك؟ دونك بيان سور بوين فيرغول. قلنا بيان سور بريك علاش؟ بريك. علاش قلنا بريك؟ حيت بيان سور باغ اكزومبل عطيتي جونفي. اوكي اولا باغ اكزومبل طابالك واحد وعطيتي جونفي ولا ما كنتيش داير بريك، شنو غادي يوقع؟ غيدوز على دوت لي انستركسيون الاخرين. دونك بيان سور هادشي غنعرفوه من بعد. دونك بيان سور لا ميم مانيير هنا بيان سور 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bien. Donc bien sûr ici 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 et 12. Bien. Donc bien sûr بالنسبة deuxième mois هو bien sûr février. février. Et bien sûr بالنسبة bien sûr mars هو 3 mars. bien sûr نديرو واحد F majuscule F. نقدرو نزيدو underline. دونك غنحاول نزيدو من بعد. هنا bien sûr غادي يكون bien sûr avril. avril. Ici, غيكون bien sûr mai. Et bien sûr ici, غادي يكون juin. Ok. Donc ici G, pas H. G. Et bien sûr ici, غادي يكون bien sûr juin, juillet. Donc juillet. Donc G. Donc juillet. Juillet. Ici majuscule. Juillet.
ok, bien. Et bien sûr ici غتكون août, et après septembre, octobre, non, et novembre, et finalement décembre. Ça ferait bien. bien sûr قلت لكم بيان سور لا ما كانش حتى واحد من هادو شنو ننفذوا في الكور ديالنا. نشوفوا الكور ديالنا باش تعقلوا معايا عفاكم. فين هو الكور؟ دائما عفاكم الكور حيت فريمون يعني ما فيهش بزاف، دونك حاولوا يعني عفاكم تشوفوا هادشي. اوكي بيان، حاولوا تكتبوا بيان سور هادشي، وبيان سور راك نحط لكم بيان سور البي دي اف ديال هاد الكور بيان سور في الديسكريبسيون ديال الفيديو. بيان دونك هما لي تويست. دونك بيان سور تشوف معايا لي كريز هما هادو. دونك اون فوا كنكملهم تصور معايا ما عطانيش دي فالور من هادشي. دونك جو سامبلومون كنديرو كنلجؤوا للديفولت وكنعطي لانستركسيون ايرور. متفقين؟ بيان دونك يعني في هاد الحاله ما عطاني باغ اكزومبل ما عطانيش الفالور اونتر 1 اي 12. في هاد الحاله غنقول لي ديفولت. اوكي بيان يعني غنستعمل ديفولت يعني لانستركسيون يعني ايرور. اوكي بيان دونك فين هو البروغرام ديالنا؟ بيان سور ديفولت default, donc bien sûr deux points, et après on active l'instruction ديالي غنكتب لي سي ايرور ولا سي اوت اللي بغيت ندير سي ايرور يعني ميساج ديرور. متفقين؟ دونك سي ايرور، دونك غنقول لي ايرور. دونك ايرور دائما كنت واحد الايرور هنا bien sûr. Pourquoi? Parce que vous n'avez pas, donc vous n'avez pas tapé ou la tape un chiffre entre 1 et 12. تري بيان لي بيان سور ما عطيتنيش واحد الشيفر اللي بغيت انا اونتر هاد لي فالور. نديرو باغ اكزومبل اند لاين. هنا نقدر ما نديرش بريك. علاش ما نديرش بريك؟ تو سامبلومون حيت بيان سور لاحظوا معايا جيد حيت هنا هادي ديغنييغ انستركسيون في لي سويتش، يعني لما درتهاش ماشي مشكل. متفقين؟ هادشي بيان دونك يعني هنا ماشي مشكل حيت هادي بيان سور هي ديغنييغ انستركسيون. متفقين؟ بيان هنا بيان سور ضروري. دونك باغ اكزومبل انا غنعتبر هادي بيان سور كومونتير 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 باش نفهمو بيان سور شنو الاهميه ديال هاد البريك. متفقين؟ يعني كتقول لي وقف سي حبس ساليتي. متفقين؟ نديرو حنا ما درناهوش. متفقين؟ وعطينا مثلا يعني نورمالمون خصو يعطيني افيشي جونفي. متفقين؟ دونك عطيتو اش وقع؟ شنو صحتا؟ جونفي فيفري مارس افريل ماي جوان جويي اوت سيبتمبر اكتوبر نوفمبر يعني عطاني كلشي موقفش. متفقين؟ وعطاني حتى الميساج ديال ليغور يعني عطاني كلشي. متفقين؟ دونك هنا فين كاين المشكل. دونك يعني هاد البريك كتقول لي يعني فوا تلقى هادي حبس. متفقين؟ كنتمنى تكونوا فهمتوا بيان سور الاهميه ديال البريك. متفقين؟ شوف دابا فاش غنابليتي بيان سور اولا نسيزي ليه عطاني بيان سور جونفي فقط. متفقين؟ بيان متفقين عطاني جونفي فقط. متفقين؟ كنتمنى تكونوا فهمتوا. مثلا عطيتو مثلا 5 نورمالمون يعطيني ماي فقط. متفقين؟ يعني بحال اللي قلتي تو سامبلومون يعني كيبدا من هذاك الفالور وكاع هذوك لي زانستركسيون اللي من بعد كيديرهم. متفقين؟ عطيتي مثلا 5 هادشي كامل غيديرو، ولكن باش ما يديرش هادشي كامل كنوقفو بريك. متفقين؟ عطيتيه 7 غيدير لك هادشي كامل. متفقين؟ هاد لي زانستركسيون اللي كاينين كاملين في 7 و 8 و 9 و 10 و 11 و 12 وكذلك مع الميساج ديال ليغور. متفقين؟ علاش؟ حيت هكاك دونك هو كان بروغرامي. دونك هاد بريك كتعطيك بان شي حاجه وقفي صاي. متفقين؟ بيان